سلام، ان شاء الله تكونوا ملاحوا بخير وعلى خير. كملوا في لا سيري داناتومي اي مع لو كور لو سيستيم مسكولار. بون لو كور هذا سهل، ما فيهش حاجه كبيره فريمون. Dans ce cours, on va l'introduction, classification, description du muscle strié, formation annexée au muscle, vascularisation et innervation et anatomie fonctionnelle. نبداو بسم الله par l'introduction et on va la définition d'un système musculaire. C'est quoi un système musculaire? Le système musculaire est formé par des organes contractiles appelés les muscles, doués de propriétés d'excitabilité, d'élasticité et de tonus. Donc, عرفونا وشنو le système musculaire. Donc, هو عبارة un système biologique composé de l'ensemble des muscles du corps humain. Donc العضلات تاع الجسم كامل يشكلوا لنا le système musculaire. كيما le système squelettique qui est formé de os et des articulations, le système musculaire est formé par l'ensemble des muscles ou des organes contractiles. La définition تاع le muscle هو un organe contractile ولا عضو يتقلص، عنده خاصية التقلص. على بالنا بلي العضلات تتقلص وتتمدد. Donc la définition d'un muscle, le muscle c'est un organe contractile ou l'ensemble تاع les muscles يعطينا le système musculaire. Voilà. من les propriétés ولا من الخصائص تاع les muscles هما l'excitabilité, l'élasticité et le tonus. L'excitabilité هي la capacité تاع le muscle هذاك de réagir aux excitations. واش معناتها لي زيكسيتاسيون؟ لي زيكسيتاسيون هما التنبيهات الخارجيه ولا المؤثرات الخارجيه. باغ اكزومبل نورمالمون درناها في تيرمينال المنعكس العضلي، زعما تضرب لو موسكل هذاك تضربه ولا دير له تريسيتي ولا عفسه هكا، راح تصرالو رياكسيون، راح يرياجي، دونك راح يتقلص. هذه هي ليكسيتابيليتي. شوفوا هنا درنا اكسيتاسيون، تنبيه خارجي، واش حيصرى لو موسكل هذا تاعنا. دونك شوف راح يتقلص ويعاود يتمدد، يتقلص ويعاود يتقلص هنا وعاود ولا الحاله تاعو انيشال. دونك هذه هي ليكسيتاسيون. ليلاستيسيتي هي المرونه. دونك ليلاستيسيتي هي لا كاباسيتي تاع هذاك لو موسكل باش يولي ليتا انيشال تاعو، نمدوه ومد يولي الحاله تاعو ابتدائيه. هذه هي ليلاستيسيتي ولا المرونه تاع لو موسكل. دونك هنا ها هو لو موسكل، راح ندير نمدوه. فوالا درنا له البوا هنايا، نشوفوه يتمدد، شوفوا يتمدد ويعاود يولي ليطا انيشال تاعو. هذه هي ليلاستيسيتي، يتمدد ويعاود يولي ليطا انيشال تاعو. فوالا هذه هي لا ديفينيسيون تاع لو سيستيم ميسكولير اي لو موسكل. دونك لو رول تاع لي موسكل، هذا الرول تاعهم شنو هو؟ لا موبيليتي. دونك بهم نقدروا نتحركوا، بهم نحركوا لو سكيليت هيومان. La myologie est l'étude des muscles. La myologie هي علم ولا une discipline qui étudie les muscles. العلم الذي يدرس العضلات. Leur nombre est environ de 600. Donc شوفوا العدد تاعهم، يعني vraiment كاين quantité. Et ils représentent 40% de la masse corporelle. Donc بالك le tiers تاع la masse corporelle دايها les muscles. هذا pour l'introduction. نمزاو صالح. Les muscles sont constitués de fibres musculaires pouvant atteindre 30 cm. L'unité élémentaire du muscle est la fibre musculaire. شوفوا من الاخر نعطيكم هذه شغل الوحده البنيويه تاع لي موسكل هي اللي هما لي فيبر مسكولار. هذوما لي فيبر مسكولار هما عباره عن دي سيلول، خلايا. دونك الوحده اصغر وحده في المسكل هي لو فيبر مسكولار. دونك فيبر مع بزاف الالياف، يعني الفيبر هو لي فيبر هما الالياف. دونك الالياف هادو يشكلوا لنا لو موسكل. هادو واش حبوا يقصدوا هنايا. دونك لو موسكل يتكون من لي فيبر مسكولار ولا من الالياف العضليه. maintenant نشوفوا لا كلاسيفيكاسيون دي موسكل. ما عندناش نوع واحد من لي موسكل، عندنا بليزيور تيب. دونك il existe 3 catégories de tissus musculaires. دونك لي موسكل راح يتغيروا على حسب لو تيسو، على حسب النسيج اللي يخدمهم. عندنا 3 تيب ولا 3 catégories. Donc le premier type هو le muscle strié ou la squelettique, le muscle lisse et le muscle cardiaque. Donc نشوفوهم بلي détails. Voilà les 3 types. Donc le muscle cardiaque, déjà cardiaque كيسمعوا cardiaque تعرفوا بلي الكور. Donc هذا المسكل spécifique pour le cœur، خاص بالقلب. muscle strié squelettique، donc سمعوا squelettique باين عنده علاقه بالعظام. muscle lisse جاي ليس. دونك نشوفوا واش المهم نقول لكم muscle lisse وين نلقاوه في الاعضاء الداخليه.
كيما l'estomac الفوا هادوما. نبدا premièrement par les muscles striés. عندنا 3 تيب. قبل لي علاش سميناهم ستريي، علاش سمينا عطاهم هاد الاسم؟ باسكو لاسبي تاعهم عندهم ان اسبي دي ستري. واش معناتها دي ستري؟ شو شرائط اشرطه هاك بزاف اشرطه ماشي شرائط، اشرطه ولا خيوطه هكا ما نقولوا. هذا هما لي ستري، دونك هادو على بالها اسمهم ستريي. دونك التيب الاول هما لي ميسكل ستريي، عندهم لاسبي تاعهم عندهم ان اسبي دي ستري هكا. فهاد لي ميسكل ستريي هما تاني كيتقسموا en 3 types: des muscles striés squelettiques, des muscles striés poussés ou des muscles striés accessoires. Les muscles squelettiques reliés aux os du squelette بين هادوما لي muscles striés squelettiques راح يرتبطوا مع les os du squelette. Donc l'insertion تاعهم راح تكون مع les os du squelette، على بهم سميناهم squelettiques. Deuxième type, les muscles poussés reliés à la peau. Donc هادوما les muscles poussés راح يرتبطوا مع la peau كما نشوفوا في الوجه هنايا. لي بوسي هادوما ديجا شوفوا peau هاي peau sciée، donc la peau voilà بشرة sciée. Troisième type, les muscles accessoires tels ceux qui contrôlent le mouvement des yeux et la langue. Donc هادوما اسمهم des muscles accessoires، نلقاوهم في les yeux هنايا، نلقاوهم au niveau de la langue. Donc هادوما les 3 types تاع les muscles striés. Donc عندنا les muscles striés عندهم un aspect des striés شغل دي اشرطه هكا بزاف متلاصقين. عندهم فيهم 3 types: سكيلوتيك باسكو يرتبطوا مع النوع الاول هو سكيلوتيك يرتبط مع لي زو دو سكيليت. النوع الثاني بوسي يرتبط مع البشره لا بو بوسي لا بو. اي لي ميسكل اكسسوار نلقاوهم يكونتروليو لو موفمون الغول تاعهم، يعسوا الحركات على لي زيو تاع لا لونغ اللسان. دونك ونلقاوهم بلاص واحد اخرين ماشي هادوما دي زيكزامبل بور لي زيو ولا لونغ. بون هاد لي ميسكل كوم لي ديسك les muscles striés sont volontaires de contraction rapide sous la dépendance du système nerveux central. شوفوا هاد لا بارتي اللي très importante. وبهاد لا بارتي نقدروا نفرقوا les muscles striés على باقي les muscles. قلنا les muscles striés sont volontaires واش معناتها اراديين. دونك حنا باغ اكزومبل كي نحبوا نحركوا اليد تاعنا نحركوها حنا بارادتنا حنا اراديه. باغ اكزومبل تحب تفتح فمك ولا اي عفسه، مهم تحرك المشكل تاعك بارادتك اراديه. هذه اسمهم فولونتير دونك اراديين. دو كونتراكسيون رابيد، لا كونتراكسيون تاعهم رابيد، التقلص تاعهم الي رابيد. باغ اكزومبل تقيسوا بعفسه ولا راح يتقلص بالخف هذاك لو ميسكل رابيدمون. سو لا ديبوندونس دو سيستيم نيرفو سنترال، تحت مراقبه لو سيستيم نيرفو سنترال. هذا نورمالمون تلقاوها سيستيم نيرفو، مي نمد لكم كما نقولوا نظره برك باش ما تبحروش. لازم تعرفوا بلي في السيستم نيرفو عندنا 2 تيب، عندنا لو سيستم نيرفو سنترال ولا المركزي، ولو سيستم نيرفو اوتونوم ولا البيريفيريك المحيطي. عندنا سيستم نيرفو سنترال ولا جاي في المركز، ولو سيستم نيرفو اوتونوم. لو سيستم نيرفو سنترال كما نشوفوا هنايا اي لا بارتي دو سيستم نيرفو كومبرونون لونسيفال دونك المخ اي لا موال سبينال النخاع الشوكي. دونك هادوما لي دو لونسيفال اي لا موال سبينال حيشكلوا لنا لو سيستم نيرفو سنترال جايه في لو سونتر. شوفوا هنا راهي اون فيولي، هنا شوفوا جايين في لو سونتر. دونك هذا لو سيستم نيرفو سنترال ريسبونسابل دي فونكسيون سوميز او كونترول فولونتير. كامل الحركات اللي نديروها اللي تكون اراديه بالاراده تاعنا هذا هو اللي يديرها، هذا هو المسؤول عليها. Le système nerveux autonome ou la périphérique est la partie du système nerveux responsable des fonctions non soumises du contrôle volontaire. Donc les fonctions soumises au contrôle involontaire. Donc, le système nerveux périphérique هذا اللي جاي راه en jaune هنايا، هذا هو périphérique. هذايا مسؤول عن الحركات اللا إرادية، ودوك نشوفوها الحركات اللا إرادية. فهمتوا؟ هذا لو سيستم نيرفو دونك سنترال وهذا اوتونوم. لو سيستم نيرفو سنترال responsable des fonctions soumises au contrôle volontaire. donc الحركات الإرادية كامل مسؤول عليها لو سيستم نيرفو سنترال، والحركات اللا إرادية مسؤول عليها لو سيستم نيرفو اوتونوم. نولو هنايا قلنا لي ميسكل ستريي سون دونك هادو لي 3 تيب كامل سون فولونتير اراديين دو كونتراكسيون رابيد دونك التقلص تاعهم يكون رابيد sous la dépendance du système nerveux central parce que ils sont volontaires. J'espère تكونوا فهمتوا هذه. Deuxième type تاع les muscles lisses appelés ainsi parce qu'ils ne présentent pas de stries. ما فيهمش هذوك الاشرطه كيما les muscles striés donc جايين lisses.
se retrouvent dans la paroi du tube digestif, la vessie, les artères et des organes internes. Donc وين يصيبوا هاد لو تيب تاع لي ميسكل نلقاهم تقريبا في اعضاء داخليه كما قال لك الجدار الداخلي تاع الانبوب الهضمي لا فيسيل مثلا لي زارتير دونك الشرايين اي لي زورغان انترن كيما لي ستوما لي غان هادوما. دونك في هاد الاعضاء الداخليه ولا الاحشاء هذه نلقاو لي ميسكل ليس. Ils se contractent moins rapidement que les muscles squelettiques, mais leur contraction dure plus longtemps. Donc, quand on compare les muscles striés, nous voyons que les muscles striés ont une contraction plus rapide que les muscles lisses. Donc, la contraction les muscles striés est rapide par rapport aux muscles lisses. ولازم تعرفوا les muscles lisses les muscles lisses sont involontaires. Donc, le contraire, là, les muscles striés, les volontaires. Les muscles lisses sont involontaires. Donc, la إرادية. Donc, ما راحش تخمم تقول الاستوما تاعك بالعلي هذا ولا تقول لاختار تاعك الشرايين تقول ما تجوزش الدم لهاد لورغان امبوسيبل. دونك هذه لا إرادية ما راحش نتحكموا عليها فيها احنا. دونك مادامها involontaire شكون راح يتحكم فيها تكون سو لا ديبوندونس دو سيستيم نيرفو اوتونوم ولا بيريفيريك اللي شفناه من قبل. هذا هو دونك لو سيستيم نيرفو اوتونوم هو اللي راح يتحكم في لي ميسكل ليس باسكو اي سون انفولونتير لا اراديه. دونك هذا هو لو دوزيام تيب. لو troisième type le muscle cardiaque déjà cardiaque اسمه cardiaque دونك تلقاوه غير في القلب ولا في لو كور. Forme la paroi contractile du cœur. Donc la paroi contractile الجدار المتقلص تاع القلب يكون formé par le muscle cardiaque. La contraction تاع le muscle cardiaque permet le pompage du sang et la distribution تاعو. Donc هذاك ضخ الدم راح يكون كامل راجع لهذا الميسكل. دونك الميسكل هذا هو اللي يضخ الدم وراح يوزع الدم في لي فيسو في الأوعية. Il est strié comme les muscles squelettiques. Donc ماشي جاي ليس كيما اللي شفناه من قبل جاي strié كيما les muscles striés squelettiques. Mais ces cellules sont ramifiées. La différence راهي في les cellules. Donc هنا في l'histologie. Donc les cellules هذه داخله في l'histologie ramifiées وكذا. Donc les cellules تاعو ماشي كيما les cellules تاع le muscle strié squelettique. Le muscle cardiaque et les muscles lisses sont dits involontaires. Donc هذا كيما le muscle lisse il est involontaire. Donc حنا ما راحش نتحكموا بالقلب تاعنا تقولوا ضخ الدم ولا ما تقولوش ضخ الدم ماشي حنا نتحكموا به. Sous la dépendance du système nerveux autonome. قلناها الكامل les muscles اللي يكونوا involontaires يتحكم فيهم le système nerveux autonome ولا périphérique. Donc نعاودوا rapidement les trois classifications de muscles, les trois catégories des muscles. On a le muscle strié اللي فيه trois types. Donc عنده un aspect de strie. fait trois types les muscles striés squelettiques, possiers et accessoires. Les muscles striés ils sont volontaires sous la dépendance du système nerveux central. Donc les muscles striés les sont sous la dépendance du système nerveux central. Les deux catégories les هما cardiaque ou lisse ils sont involontaires sous la dépendance du système nerveux autonome ou la périphérique. Donc je vous la description des muscles striés. جبنا un muscle strié شفناهم déjà squelettique ولا possier ولا اي واحد فيهم ودرنا له شغل درنا له تشريح نشوفوا مما يتكون. Donc la constitution il présente à décrire من واش يتكون un corps charnu contractile c'est le ventre. Donc شتو هذا اللي هون rouge هنا هذا هو le corps charnu ولا سموه لو فونتر. هذا اللي راح يتقلص هذا هو اللي راح يتقلص هذا لو فونتر ولا لو كور. وثاني كيتكون من دو اكستريميتي فيبروز اللي هما لي طوندون. هادوما لي دو اكستريميتي النهايات هادوما فيبروز جايه اوسي دي فيبر اسموهم لي طوندون. هادوما هما اللي كيفاش فهمها لكم راح يربطوا هذا لو ميسكل مع باغ اكزومبل لو سكيليت لي زو. دونك لي ميسكل راح يرتبطوا مع لي زو غراس او طوندون. Donc le corps هذا هو la partie contractile. Ou les tendons هما les extrémités fibreuses qui permet la fixation des muscles à l'os. C'est tout.
تانيك لي ميسكل ستريي من واش يتكونوا ديجا قلنا في ديبي كامل جينيراليتي بلي لي نوتي اليمونتير تاع لو ميسكل هي لي فيبر ميسكولير. دونك الوحده الصغيره كامل تاع الميسكل هي لي فيبر ميسكولير ولا الالياف العضليه، ونسموهم اوسي لي ميوسيت. دونك سوا نسموهم لي فيبر ميسكولير سوا نسموهم لي ميوسيت. فوالا وراها فيبر، ها هو الفيبر ميسكولير. شوفوا نبداو بحاجه بحاجه. الفيبر هذا ميسكولير هو اللي كولنا لو ميسكل، والفيبر هذا هو اصلا يتكون من ميو فيبر. دونك لي فيبر هو عباره عن انصومبل تاع ميو فيبريل ولا ميو فيبر. دونك ميو فيبريل يعطونا لي فيبر، وفيبر مع فيبر مع فيبر مع فيبر يعطينا ان فيسو دو فيبر، ان فيسو. شوفوا دونك ميو فيبريل ابري فيبر، دونك ميو فيبريل مع ميو فيبريل مع ميو فيبريل مع ميو فيبريل يعطونا فيبر، فيبر مع فيبر مع فيبر يعطينا ان فيسو، فيسو مع فيسو لونسومبل تاع فيسو يعطينا لو ميسكل. فوالا entouré d'un endomysium et constitué de myofibril. Donc l'endomysium هذا هو l'endomysium، c'est un enveloppe اللي حيغطي اللي يحكم هذاك لو فيسو. دونك كي نجيبو فيبر مع فيبر مع فيبر مع فيبر هذاك l'enveloppe هو كيما نقولوا شغل هو الاستيك اللي حيحكم هذوك زعما باغ اكزومبل نجيبو بوكي دو فلور ولا نجيبو ورده مع ورده مع ورده ما نديرو لهم هذاك l'enveloppe البراني اللي يحكمهم. ميم برينسيپ كيف قلنا اي كونستيتوي دو ميوفيبريل. دونك ميوفيبريل تكون لنا لي فيبر، ولي فيبر يكونوا لنا لو فيسو، فيسو يعطينا لو ميسكل، لي فيسو يعطونا لي ميسكل. جيسبر فهمتوا. نعاود قلنا كي نبداو من برا لداخل نديرو تنازليا. عندنا لو ميسكل، لو ميسكل متكون من شحال من فيسو، فيسو دو فيبر، فيسو. ما نشوفوا هذا فيسو هذا فيسو هذا فيسو هذا فيسو هذا فيسو. جو داخل لي فيسو واش كاين؟ داخل لي فيسو كاين لي فيبر، دونك فيه كاين بليزيور فيبر، وداخل الفيبر كاين الميوفيبر ولا ميوفيبريل. هذا ما كان في لي ميسكل ستريي عندنا دو تيب. دونك on distingue des muscles simples et des muscles composés. دونك كاين دي muscles striés simples وكاين composés. Le muscle strié simple comprend un ventre et deux extrémités. دونك كي نقولوا muscle strié simple فيه كور واحد، دونك ventre واحد و deux extrémités هذوك اللي يحكمونا منا ومنا. دونك زعما كيما هذا وعندنا ventre واحد ولا كور واحد وعندنا deux extrémités، واحده تحكمنا من الجهه وواحده تحكمنا من الجهه. هذايا c'est un muscle simple strié simple. Voilà. Les muscles striés composés, donc composés جايين complexe ماشي simple, comprend plusieurs corps charnus. Donc la différence وراهي هذا فيه كور واحد، le muscle strié simple فيه كور واحد، le muscle strié composé فيه plusieurs corps تسمى فوق الزوج، زوج 3 4 10 مهم يكون composé. فهاد الكومبوزي تاني كيتقسم en deux، donc soit successif soit juxtaposé. واش معناتها سكسيسيف؟ هادوك اللي قلنا كاين بليزيور كور ولا بليزيور فونتر، هادوك لي كور يكونوا واحد مر واحد متابعين هكا، واحد مر واحد، واحد يجي مر واحد واحد يجي مر واحد، ويكون بيناتهم ان توندون انترميديير. كيما نشوفوا هنا عندنا كور هذا اللي هو روج كامل كور دونك كور ما يجي مع توندون انترميديير، ما يجي انترميديير معناتها وسيط، ما يجي فونتر واحد اخر يجي موراه ثاني توندون انترميديير، يجي فونتر واحد اخر جاي سكسيسيف واحد مر واحد، واحد يتبع في الاخر. وهنا عطاونا دو زيكزامبل. عندنا لو ديغاستريك، هذا ميسكل ديغاستريك نلقاوه في الكو في الرقبه. دونك لو ديغاستريك هذا فيه دو فونتر افيك ان توندون انترميديير، ها هو هنا. دونك دو فونتر، ها فونتر الاول فونتر دوزيام، وبيناتهم كاين لو توندون انترميديير يربط بيناتهم، ها جايه وحده مر وحده. عندنا aussi deuxième muscle le polygastrique, exemple le muscle le type deuxième polygastrique qui est le muscle droit de l'abdomen qui va نشوفوا هنايا جي ventre, après جي un tendon intermédiaire, après un ventre, après tendon intermédiaire, après un ventre يا رايحه. donc corps successif واحد مر واحد. deuxième type تاع les muscles striés composés، نهضر composé ما تغلطوش، هما لي juxtaposés شفنا successif واحد مر واحد. دوكا جوكستابوزي عمالك جاي شغل واحد لاصق مع واحد، جي انا نشغل ماشي كيما هنا واحد مر واحد مرتبين هنا، لا جاي هنا واحد لاصق مع واحد. شوفوا كيما هنا يبان لكم مشكل واحد مي اون فات هما زوج، ها هو الاول وها هو الدوزيام ما يبانوش. وي هنا نسموهم هذا لو ميسكل سي لو بيسبس،
هادو اسمهم لي شيف. الميسكل الاول الميسكل دوزيام الشيف انتيريور واقيل والاخر شيف بوستيريور. المهم هادو راهم دو ميسكل هنا برك ماهوش يبانو. في الاكستريميتي تاعهم عندهم ان طوندون كومون. شغل الطوندون هنا هو اللي شدهم في زوج كيفاش راهم لاصقين كيف بهاد لو طوندون كومون هذا اللي شدهم. منا كاين طوندون كل واحد عنده طوندون تاعو، هذا هاو طوندون تاعو وهاد دوزيام هاو طوندون تاعو. مي لتحت الطوندون واحد راهو شدهم في زوج اللي حاكمهم كيف. ما لقيت لكمش اكزامبل هكا باين. شوفوا هاد الاكزامبل باش ما تضحكوش. من داك نشرو بصل نلقاو فيه الداخل شغل مقسوم اون دو. ملي تلقاوها شادة روحها شكون تشدها هذيك العفسه التحتانيه ديك الماغون هذيك اللي تكون من تحتها شغل هي تحكمهم في زوج وغير نحوها يتنحوا يتفرقوا على بعضهم. كيف هنايا عندنا دو ميسكل راهم شادين بعضهم فهاد لو طوندون كومون هذا باش تفهموا باش تفكروا البصل. هذا ما كان في لا ديسكريبسيون تاع لي ميسكل ستريي. جيسبر فهمتوهم. دونك عندنا دي ميسكل ستريي سامبل وعندنا دي ميسكل ستريي كومبوزي. السامبل فيهم كوخ واحد برك و دو اكستريميتي دو طوندون. و الكومبوزي فيهم شحال من كوغ شحال من فونتر. دونك سوا زوج سوا ثلاثه سوا اربعه سوا الى اخره. وهادوك لي كور يقدروا يكونوا سكسيسيف دونك واحد مرتبين هكا، يقدروا يكونوا جوكستابوزي شغل هكا متجاورين. هذا ما كان. دوكا كيف مازلنا في لا ديسكريبسيون تاع لي ميسكل ستري ما حنشوفوا لي فورم. لازم تعرفوا بلي في لي ميسكل ستري عندنا بليزيور فورم. لي فورم ما يخلصوش. عندنا دي كيما لي زو، عندنا دي زو لونغ دي زو بلا دي زو ايريغولير. كيف هنا عندنا دي ميسكل لونغ يكونوا سوبرفيسيال فيزيفورم بلورو ارتيكولار. شوفوا بلورو ارتيكولار هذه ما عندها دقيقه دوك نوريكم. شو هذا لو ميسكل بيسبس راه حاكم هاد الارتيكولاسيون منا وهاد الارتيكولاسيون منا على بها سميناه بي ارتيكولار ولا بلورو ارتيكولار. تما راه شاد اكثر من ارتيكولاسيون وحده زوج هنايا. عندنا لي ميسكل بلا دونك جايين وراهم لون هاهم شوفوهم. لي ميسكل بلا جايين بلا نلقاوهم في لي باروا دو ترون كوادر. هادوما الكوادريلاتير دي فورم و لا راسين دي ممبر. لي ميسكل كور دونك قصار. Les trois dimensions sont réduites, mais donc la longueur ou la largeur راهم ناقصين. Les profonds en voisinage d'une articulation mono-articulaire. قال لك يكون profond يكون عميق كيكون قدام une articulation. بجوار المفصل يكون profond. Les muscles annulaires عندهم la forme d'un anneau ou الحلقة ولا نقولهم circulaire. ou les muscles géométriques maintenant عندهم plusieurs formes trapèze carré triangle مثلث كاري trapèze. donc هادو ما دي فورم برك. اي مليح تحفظوا لي زيكزامبل باسكو في اناتومي من داك يمدوا لي زيكزامبل بزاف سي تفهموا تحفظوهم يعني. هنا يتبان خير لي ميسكل كور لي ميسكل بلا هنا لون وهنا انولار معناتها انو سيركل. دوك نشوفوا هاد العفسه تيكستور حاجه خفيفه برك. لا ديسبوزيسيون تاع لي فيبر ميسكولير. دوك هادوما لي فيبر ميسكولير كيفاش راهم محطوطين داخل هذا لو ميسكل عندهم كيما نقولوا كيفاش راهم مترتبين ولا نعرفوا بلي الالياف هي عباره لي فيبر هما الياف. كيفاش هادوما الياف يكونوا في لي ميسكل اسك عندنا فورم وحده منهم ولا تيكستور وحده ولا عندنا بليزيور. دونك عندنا 3 تيب في لا ديسبوزيسيون تاع لي فيبر ميسكولير. يقدروا يكونوا soit dans le prolongement du tendon parallèle dans les muscles plats et fusiformes. واش معناتها هنا؟ شوفوا هنا هاد لو ميسكل لي فيبر تاعو. شوفوا قبل لو هذا هو طوندون خيط طوندون هنا وهنا راهو فيرتيكال راهو هكا فيرتيكال عمودي. لي فيبر ميسكولير الالياف تاع الميسكل يكونوا كيف باراليل يكونوا موازيين مع لو طوندون هذاك متوازيين مع لو طوندون هذاك دونك يكونوا باراليل مع لي طوندون كيما في لي ميسكل بلا نلقاوها في لي ميسكل بلا ولا فيزيفورم. فوالا لي فيبر يكونوا باراليل مع لي طوندون. دوزيام تيب يقدروا الالياف هذوما ولا لي فيبر يكونوا اوبليك معناتها مائله هكا اوبليك مائله بارابور او طوندون. دونك كيما نشوفوا هنا شوفوا راهم اوبليك مائله. ها هو لو طوندون راهو فيرتيكال مي هما راهم اوبليك مائله. كيف هنا ها هو لو طوندون راهو اوبليك راهو فيرتيكال بلوتو و لي فيبر راهم اوبليك. في الاوبليك عندنا بينيفورم دونك شي هاد الاوبليكيتي هاديه تشكل لنا واحد لا فورم نسموها بينيفورم. دونك هذه بينيفورم هذه بي بينيفورم معناتها زوج من
بينيفورم بي معناتها زوج ولا ملتي بيني دونك شحال من وحده ملتي بليزيور بيني ها كنقولوا بينيفورم معناتها يجو اوبليك بارابور لي فيبر مسكولار يكونوا اوبليك بارابور لي طوندون فوالا ويقدروا تانيك لي فيبر مسكولار يكونوا سيركولير دونك عندهم يديروا لنا لا فورم دان انو ولا حلقه سيركولير شوفوا دونك نعاودوا لا ديسبوزيسيون تاع لي فيبر مسكولار تقدر تكون اون 3 تيب سوا يكونوا باراليل مع لي طوندون سوا يكونوا اوبليك مع لي طوندون سوا يكونوا سيركولير ولا يشكلوا لنا ان سيركل هنا بركت لكم هاد الفوتو باش اونكا تحبوا تعرفوا زعما وين نلقاوه لي فيغ كي نلقاوهم سيركولير واش من ميسكل كي يكونوا باراليل واش من ميسكل فوالا هادو ما معكاش في الكور تاعكم برك اللي يحبوا يفهموا زياده ولا ما راح نشوفوا لي ستركتور انيكس وميسكل دونك لي ميسكل ماحش يكونوا وحدهم ماحش يتلصقوا وحدهم مع لي زو راح يكونوا دي ستركتور انيكس ولا كما نقولوا ملحقات مع لي ميسكل هادوما يخلوهم يتفيكسيو مع لي زو مع بلاص واحد اخرين دونك لي ميسكل sont entourés par certaines formations telles que la première formation que je vois هما les fascias. Les fascias ou les fascias, ce sont des enveloppes fibreuses de recouvrement ou de glissement. Enveloppe, je m'entends enveloppe, c'est relief. Donc il y a enveloppé ou mais j'ai هاد la photo شوفوا هادي. Donc هادوما les enveloppes. نولي شويه اللور. شتو مقبل قلنا يا اخي لي فيبر بزاف يعطونا ان فيسو وهذاك لي فيسو راح يكون مغلف بانفلوب. هذاك الانفلوب سميناه مقبل لو بيريميزيوم. وقلنا هاد لي فيسو كامل فيسو مع فيسو مع فيسو يشكلونا هاد لي فيسو زعما حاجه تشدهم حاجه تحكمهم تزيرهم هكايا بون ما نبيش وين كنت بس نفكر كنا في لي فاسيا قلنا لي فاسيا هما دي زونفلوب هما اغلفه فيبروز يغلفونا لو ميسكل دونك لي فيسو حيطلفوا بواحد الغلاف اسمه البيريميزيوم وهادو هما لي فيسو كامل حنغلفوهم بواحد الفاسيا ولا انفلوب نسموه ليبيميزيوم دونك هذا ليبيميزيوم و بيريميزيوم كاين واحد اخر اسمها لوندوميزيوم كامل سو سون دي زونفلوب فيبروز ونسموهم لي فاسيا دونك هذه هي ستركتور الاولى deuxième structure il y a les aponevroses d'insertion ce sont des prolongements tendineux des fibres musculaires في l'extrémité تاع المسكل شوفوا هنا في l'extrémité تاع المسكل هنا قبل ما نلحقوا لي طوندون هاكو تشوفوا هنا كاين واحد لي برولونجمون تاع لي فيبر هاد لي برولونجمون يكونوا برولونجمون يسموها يا ربي دونك هما واحد الامتدادات من لي فيبر يكونوا هنا يكونوا ما يكونوش بصح ما يعطوناش مسك يكونوا طوندينو عندهم لا ستركتور تاع لي طوندون دونك هما اللي يربطوا بين لي طوندون والمسكل هذا ولا لو فونتر هادو ما سموهم لي زابونيفروز دانسيرسيون هادو هما دونك راح يربطوا بين لي فيبر مسكولار و لي طوندون ولا ils vont fixer les fibres musculaires au tendon هذا ما كان عندنا aussi des gaines fibreuses et synoviales qui entourent les tendons هادوك لي طوندون عندهم اون غان ثاني عندهم غلاف خاص بهم اسمهم لي غان يقدروا يكونوا فيبروز دو ناتور فيبروز ولا سينوفيال عندنا aussi les bourses synoviales de glissement لي بورس هادوما سينوفيال هنا كيما شو هاي بورس سيروز هذه هي وشنو الغول تاعها هاد لا بورس سيروز هي عباره عن بورس سينوفيال لي بورس سيروز sont des poches donc des poches plates contenant de liquide articulaire ولا سينوفيال دونك داخل هاد لا بوش كاين هاد لو ليكيد اللي شفناه لي زارتيكولاسيون لو ليكيد سينوفيال اللي قراو لي زارتيكولاسيون وشنو لو رول تاع هادوما لي بورس elles réduisent le frottement dans les régions où la peau les muscles les tendons et les ligaments frottent les unes contre les autres ما راحش يخلوا الاحتكاك بين زعما هنا العظم والمسكل دونك هما حيكونوا كيما نقولوا كوم كوسان بين لي مسكل و العظام لي زو ولا بين لي طوندون لي ليغام اكسيتيرا دونك شغل راح يحميو ينحو يفون امبيشي هذاك الفروتمون اللي كاين بيناتهم الاحتكاك هذاك ينحوه عندنا لا دارنيير ستركتور هي لي كلوازون intermusculaires qui séparent les loges musculaires دي شوفوا اسمهم لي كلوازون intermusculaires دونك جايين بين لي مسكل شوفوا هنا عندنا هذه اون لوج مسكولار هذا مسكل وهذا مسكل هذوما لي لوج راهم مقسومين بين بعضهم ولا مديفيزين بين بعضهم كيفاش نقولوها
سيباريين بين بعضهم بهاد لي كلوازون. دونك هاد لي كلوازون حيسيباريونا بين لي لوج ميسكولار سي تو. maintenant vascularisation et innervation bon هاد حنجوزهم باسكو فيها بزاف صوالح اللي لازم تكونوا قريتوهم ديجا مي معليش. لي زارتير اي لي فانسون دو فوازيناج دونك الشريانات والاورده هذوك حيكونوا قدام لي ميسكل او دو فوازيناج. لينارفاسيون تكون ميكست فوالا هذه اللي شويه صعيبه باش فهموها. لينارفاسيون كيشوفوا كاين دي زورغان ولا اعضاء لينارفاسيون تاعهم تكون وحده مثلا تكون غير موتريس ولا تكون غير سونسيتيف ولا تكون غير فيجيتاتيف. وكاين اعضاء تكون مخلطه كيما لي ميسكل لي نافاسيون تاعهم اي ميكست تكون موتريس او سونسيتيف او فيجيتاتيف. نورمالمون هذه تلقاوها في سيستم نيرفو. maintenant l'anatomie fonctionnelle كيما قسمنا من قبل لي ميسكل على حساب لا فورم تاعهم عندنا نقدروا نقسموهم نديروا لا كلاسيفيكاسيون تاعهم على حساب لا فونكسيون تاع الميسكل هذاك لو ميسكل شنو لا فونكسيون تاعو اكزاكت. باغ اكزومبل عندنا دي ميسكل اسمهم اغونيست يديرونا لو ميم موفمون دونك يديرونا دي موفمون. عندنا دي ميسكل سينرجيك لو رول تاعهم سي l'augmentation de l'action du muscle اللي يشوفوا سينرجيك انرجي حيزيدونا في لاكسيون تاع لو ميسكل في الخدمه تاع الميسكل هذاك. des muscles fixateurs immobilisent l'articulation donc هذوما les muscles vont fixer l'articulation اسمهم fixateurs. des muscles polyarticulaires شفناهم قبل polyarticulaires نلقاوهم بين نلقاوهم في les deux extrémités تاعهم كاين des articulations donc le rôle تاعهم mobilise plusieurs articulations. les muscles monoarticulaires donc حيكونوا لاصقين مع articulation وحده برك une seule articulation voilà. هذوما donc على حسب la fonction تاعهم درنا لهم كلاسيفيكاسيون على حسب لا فونكسيون. سي بور سا هنا لو تيتر سي لاناتومي فونكسيونيل. انا اوسي لي ميسكل اغونيست اي انتاغونيست عندهم يديرونا دي موفمون سويفون اللي هما لا فليكسيون اكستنسيون شنو هذوما اللي شفناهم في لي زارتيكولاسيون هذوما يديروهم لي ميسكل اسمهم اغونيست اي انتاغونيست. دونك لا فليكسيون اكستنسيون بروناسيون سوبيناسيون روتاسيون انترن هذوما كاع شفناهم لي موفمون. علاش اغونيست انتاغونيست؟ انتاغونيست معناتها المعاكس شغل دونك زعما هذا ميسكل اغونيست هذا لو ميسكل انتاغونيست هذا الميسكل اسمه تريسيبس. لو تريسيبس هذا هنا يكون غلاشي يكون ممتد. دوزيام هذا انتاغونيست يكون كونتراكتي يكون متقلص العكس. هنا هذه في لا فليكسيون فليكستونسيون حيصير العكس هذا حيولي متقلص وهذا حيولي غلاشي دونك يقول لي ممتد ولا يسموها على بها اسمهم ميسكل اغونيست اي انتاغونيست. pour l'exploration كيفاش راح نكشفوا على لي ميسكل عندنا الالكتروميوغرام دونك هذه الالكتروميوغرام وعندنا اليارام اوسي. pour les pathologies اللي يقدروا يقيسوا لي ميسكل سموهم لي ميوباتي دونك كيقولوا ميوباتي هما كامل لي مالادي اللي يقدروا يقيسونا لي ميسكل. عندنا دي ميوباتي نوروميسكولير عندنا لي انفلاماتوار بار لي بكتيري ولي فيروس اكسيتيرا دونك شغل لي انفلاماتوار التهابات. هذا مكان ايه هنا يخلص الكور تاعنا. جيسبر تكونوا فهمتوا جيسبر يكون فتكم شويه اذا فهمتوا خلونا دي كومونتير كامل باش نزيدو نديرو لكم. ميم اذا ما فهمتوش حفصه بوزي دي كيسيون في لي كومونتير وسورتو بارطاجيو لا ستوري تكون صغير يا ربي بارطاجيو لا فيديو مع لي كوليك تاعكم سورتو اور ولايه تاع الجي. هذه هي ونتلاقى ان شاء الله في دوطخ كور. خلوا لي في كومونتير بليز. ايا باي باي سلام.